السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناه ماجده. الوصفه اللي ان شاء الله اللي غبيت نقدم لكم اليوم هي عباره على قريصات بالبطاطا. كما كتشوفوا معايا فمقاديرهم ساهلين وبساطين كما كتشوفوا هنا. فغادي نحتاج جوج بطاطات من حجم يعني نقولوا كبير. عندي هنايا جوج بيضات، عندي شويه ديال الخميره، تقريبا معلقه ديال الخميره. فالخميره كتبقى على حسب الجو، فانا دابا عندي الجو بارد بزاف. غادي ندير هنايا معلقه كبيره ديال الخميره وقبيصه ديال الملح وكيس ديال خميره الحلويات او البيكين باودر. غادي ندير هنايا كاس ديال الزيت بعبار العنبه وكاس ديال السكر سنيده كذلك عبار العنبه. وهنايا الدقيق كيبقى على حسب الخليط. اذا اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي ناخذ هاد الخميره هادي، غادي نضيف لها شويه ديال الماء دافي وغادي نخليها كتتفاعل اولا كتطلق. خليها هنا على جنب وندوز كمرحله اولى. غادي ناخذ اول حاجه غادي ناخذ هاد البطاطا غادي نحكها. يعني نتوما ديروا لها يعني الطريقه اللي بغيتو، يا اما تحكوها يا اما طحنوها في مولينيكس يا اما دوزوها في طحانه ديال مطيشه. المهم هو انها تكون تولي على شكل عجينه، ما تبقاش لينا هكا كويرات اولا طريفات صغار. اذا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نحك هاد الحبات ديال البطاطا اللي عندي. ممكن انكم تكونوا الا مسوقاش مزيان انكم دوزوها من الحكاكه الرقيقه على هذا الشكل، فكذلك كتجي رقيقه وكتجي مطحونه مزيان. دابا من بعد ما حكيت البطاطا ديالي كما كتشوفوا ولات على هذا الشكل، غادي نحطها حتى هي على جنب. غادي ناخذ هنايا الاناء اللي غادي نبدا نخلط فيه، غادي ندير فيه هنايا جوج بيضات. غادي ندير كاس ديال الزيت كاس ديال السكر سنيده اولا السكر الخشن او السكر حبيبات. غادي نضيف هنايا الخليط ديال الخميره مع الملحه. دابا هنا غادي في هذه المرحله هذه غادي نستعمل يديا باش نتحكموا في العجينه اكثر. بسم الله. خلطوا مزيان وحنايا كنمعكوا هاد البطاطا هادي باش انها كتجانس مع الخليط. دابا هنا كي كتشوفوا معايا فكيبقاو هاد الطريفات هكا اولا هاد الكويرات. الا ما بغيتوش هاد الشكل هذا يبقى بحال هكا مكور ومنها ني تيجينا الخليط اولا يجينا القرص ديالنا خفيف، فغادي ناخذ الخلاط الكهربائي وغادي ندير فيه هذا الخليط هذا نخلطو مزيان يعني باش يكون خليط متجانس اكثر. واللي بغى يعني يبقى يخلط غير بيديه اولا بالطراب اليدوي فممكن. بهذه الطريقه هذه فقط باش تسهل عليكم العمل. اذا انا هنايا غادي نخلط مزيان هذا الخليط هذا. هذا الخليط ديالي من بعد ما طحنته
غادي نردو الاناء اللي كان فيه. دابا هنايا غادي ندير المرحله الاخيره اللي هي غادي نضيف دابا كيس ديال الخميره. هذا الكيس هذا اللي درت فهو من وزن 8 غرام، وغادي نبقى نضيف الدقيق. فهنايا الدقيق على هو ضروري يكون منخول اولا مغربل، فهذا انا غربلته من قبل. غادي نبقى هنايا نعبر لكم وعلى حسب خليط، ولكن غادي نعبر لكم بهذا الكاس اللي انا عبرت به نيت الزيت وسنيده. اذا ها هو كاس الاول، غادي نبقى نخلط بسم الله. نضيف هنا الكاس الثاني. نضيف كاس ثالث. كتشوفوا الخليط باقي هكا كيتلصق بزاف في اليدين. نضيف هنايا واحد نصف كاس ونشوف واش باقي خاصني. ندير هنايا نص كاس. داك كتشوفوا معايا، فبقيت هنايا كنضيف في الدقيق حتى وصلت تقريبا 4 ديال الكيسان ونص بعبار العنبه، يعني 4 الكيسان ونص ديال كاس العنبه. ممكن انكم تستهلكوا يعني حتى 5 ديال الكيسان، فماشي بالضروره انكم ديروا هذا القياس هذا، حيت هي يعني على حسب الحجم ديال البيض وعلى حسب الحجم ديال البطاطا قداش. فكل وحده كل سيده اولا كل اخت يعني بغات تصايب هاد الكريسات هادو غادي دير يعني البطاطا اللي عندها جوج متوسطين اولا الكبار، وغادي تبقى تجمع بالعجينه فكتولي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. فهي باقا كتلصق هكا في اليدين. انا غادي نحاول نجمعها، نوريكم الطريقه باش نجمعوها. اول حاجه غادي نحيد هاد العجينه اللي في يديا باش ما تبقاش تلصق ليا في العجينه اخرى. يعني كتشوفوا دابا ضروري انكم كتحيدوا العجينه، كتغسلوا يديكم وكتنشفوهم. غادي ناخذ هنايا شويه ديال الزيت ندهن بها ايديا مزيان، وغادي نبدا كتشوفوا نحيد هاد الجوانب ونطرف العجينه. كي كتشوفوا معايا فهذه هي الطريقه باش اننا كنجمعوا العجينه ديال اللي كتبقى لنا هكا مرخوفه، لانها خاصها تبقى مرخوفه. دابا غادي نغطيها وغادي نخليها تسارح اولا ترطب تطلق اولا تختمر المره الاولى. عاد غادي ندوزو باش اننا نشكلوها. دابا غادي نخليها على جنب ونعاودو نتلاقاو باش ملي نبغيو نشكلوها ان شاء الله. دابا من بعد ما خليتها كما سبق ليا وقلت لكم خليناها يعني ارتاحت،
دابا غادي ناخذ هكا الزيت في يديا وغادي نبدا نحاول انني نشكل منها كويرات كتجي كتلاصق هكا في اليدين، يعني كويرات في الحجم اللي احنا بغينا، مع العلم انها كتزيد تخمر وكتزيد كيضاعف الحجم ديالهم بحال هذا الشكل. ناخذ هنايا صفيحه مدهونه بالزيت نبدا نحطها بهذا الشكل. حتى نكمل الطاوه ديالي كامله. اذا دابا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما شكلت الكويرات ديالي اولا الكريسات غادي نخليهم حتى يختمروا مزيان. غادي ندهنهم بالبيض من الفوق وندخلهم للفران. اذا غادي نغطيهم ونخليهم حتى يخمروا مزيان ونعاودوا نتلاقاو. دابا كي كتشوفوا معايا هنا من بعد ما خمرت العجينه اولا الكريسات ديالي، فانا خديت هنايا صفار ديال البيضه ودرت فيه شويه ديال الحليب، تقريبا معلقه صغيره ديال الحليب، وغادي نخلطهم هكا مزيان. ودابا غادي نبدا ندهن الوجه ديالهم بحال هذا الشكل هذا. بالنسبه اللي بغى يدير عليهم شي اضافه من الفوق يعني يديرها، انا ما غاديش نديرها لانني بناتي كيبقاو يحيدوه، كيبغيو شي جنجلان اولا شي حاجه كتكون فوق الكريسات كنديرهم بزاف، ولكن كيبقاو ينقيو فيه، فلذلك ما غاديش ندير لهم في هادو. دا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه وغادي ندخلهم الفران. الفران يكون سخون من قبل ونشعل غير لتحت فقط، يعني حتى يبانوا لي يعني طابوا من التحت وتنفخوا مزيان. عاد غادي نشعلهم الفوق باش يتحمروا شويه ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. كي كتشوفوا معايا القراش اولا القرص اولا الكريسات بالبطاطا ديالي من بعد ما طابوا، ها هو الشكل ديالهم، كيجيو هكا محمرين، كيجيو مذهبين، كتشوفوا كيجيو خفاف بزاف بزاف، ها هما كيجيو اسفنجيين كتشوفوا. كيجيو هشاش بزاف وخفاف كما كتشوفوا معايا، فما كيجيوش مدقصين. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم اولا الوصفه اللي قدمت لكم اليوم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلايك وكذلك الاشتراك في القناه مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله.